السلام عليكم، شلونكم احبتي؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير وصحة وسلامة. فيديو اليوم هو حبيت اسوي فيديو ثاني لتزيين كيكة الترند، بس بغير موديل او غير تزيين. هنا أنا غلفت الكيكة باللون الكريمة وردي، ضفت لون وردي للكريمة. نغلف الجوانب هنا، فقط الجوانب مثل ما تشوفون. هنا نعدل سطح الكيكة، نرتبها بالسباتيولا ونبدي نصقلها عدل مثل ما تشوفون. هنا نضيف المكانات الفارغة حتى تنصقل عدل. هسه هنا ننظف القاعدة، وبعدين حبيت أسويها بالفرشاة، أزين الكيكة بالفرشاة. هسه تشوفون مثل ما تشوفون. هنا خليت ال sticker مثل ما قلت لكم، ال sticker نخليه نلصقه باللاصق الشفاف من الخلف ومن الأمام حتى لا تأخذ رطوبة من الكريمة، ونخلي هذا الورق الشفاف. هسه هنا نعدل الجوانب وبعدين نزينها بالفرشاة. مثل ما تشوفون تزيين بسيط وحلو ويفيد أيضا للمبتدئات. هنا نسوي الأطراف بالترتر. طبعا الترتر ضفت له نكهة البرتقال أو أي نكهة شفافة. هنا زينت المكان اللي خليت بيه ال sticker بالورد الجبسو مثل ما تشوفون، وهاي قدامكم. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. أختكم بنين مرتضى. وهنا تصوير الزبونة.